اللي كان لما يلعب الفريق الوطني قال لك حب الوطن وغير على الوطن وفريق الوطني يمثل الوطن ورفعونا رايه وكذا، والرايه تاع الصح هي رايه لا اله الا الله محمد رسول الله. هذا هو الشيء اللي ينفعك. كرة القدم ما تنفعكمش يا ناس. كرة القدم هي اللي دمرت الشعوب العربية المسلمة. تتبع لي في كرة القدم وتدير لي تحليل على المباريات وعلى كرة القدم والعالم كله سيجتمع ليسبوا ويشتموا الله. ما تحشموش يا ناس، ما زالكم في غفلة، ما زالكم تبعوا كرة قدم. يا ناس فيقوا، يا ناس كبروا في عقولكم، يا ناس عودوا إلى دينكم. يا رب يقول يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصارا لله. وراكم يا أنصار الله، وراكم يا أنصار الدين. كان غير أنصار تاع كرة القدم، كان غير أنصار تاع اللهو. كرة القدم لعب ولهو. أنت راك واش تنصر كرة القدم؟ أنت راك تنصر في الباطل. كرة القدم هذه اللي ناصر كرة القدم راك تنصر في إبليس، في الشيطان. الأموال اللي تخسرها في الصطاد وفي كرة القدم والله ستجدها في ميزان السيئات. أين أنصار الله؟ يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله، كونوا أنصارا لله. وراهم أنصار الله، وراهم أنصار الدين في المواقع التواصل الاجتماعي، وراهم أنصار الله في المساجد، وراهم أنصار الدين في المواقع، وراهم أنصار الله برا في الشوارع. تحشموا بدينكم يا مسلمين. إذا صح اتبعوا الرسول صلى الله عليه وسلم. كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر الناس ويدعو الناس في الشوارع وفي الأسواق. إذا صح جيتوا مسلمين برا في الشوارع حذر الناس، قولوا ما تحتفلوش بالسنة الميلادية، ما تشروش هذيك الشجرة هذيك لابيش، ما تشروش التراز والحلويات. اللي يشري هذيك الأمور أقسم بالله غير تشبه بالنصارى وراه يسب ويشتم في ربي. يا مسلمين خلوا ربي يرضى عليكم، خلوا ربي يفرح بكم، خلوا الرسول صلى الله عليه وسلم يفرح بكم ويشفع فينا يوم القيامة ونشربوا من الحوض تاعو. كاين بعض الناس يوم كيجوا للحوض باش يشربوا من الحوض تاع الرسول صلى الله عليه وسلم الملائكة تطبعهم، الملائكة تدفعهم تحاوزهم، والرسول عليه الصلاة والسلام يقول اللهم أمتي أمتي، فيقال له يا محمد لا تدري ماذا أحدثوا بعدك، لقد بدلوا وغيروا، فأقول سحقا بعدا سحقا بعدا. راكم حابين تكونوا منهم؟ يقول لكم الرسول عليه الصلاة والسلام سحقا بعدا يتبرع منكم. ما تحشموش بدينكم يا مسلمين. اخطيك من كرة القدم، حبس كرة القدم. غير يدخل شهر ديسمبر المفروض نبداو نحذروا. ما زالكم تتبعوا كرة القدم. يا ناس كونوا أنصارا لله، يا ناس كونوا غيورين على الدين، يا ناس كونوا أوفياء. 17 ركعة وانت تقول اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. والله غير كذابين احنا نكذبوا. ما على بالكش كاع واش راك تهدر، راك تصلي الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، ما على بالك كاع واش راك تهدر. يا أخي راك معاهد ربي في سورة الفاتحة، في كل ركعة راك تعاهد ربي إياك نعبد يعني نوحدك. ومن بعد تحتفل بالسنة الميلادية وتبعث الأسماس بوناني عام سعيد كل عام وانتم بخير. هذا ماشي ديننا، هذا دين النصارى، دين الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة. ما على بالك جا واش راك تهدر. 17 ركعة تقول له اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. راك عرفت شكون الصراط المستقيم، راك عرفت شكون هم الذين أنعم الله عليهم. هم الأنبياء هم الأنبياء والرسل والشهداء والصديقين والصالحين اللي يقولوا لا إله إلا الله، ماشي اللي يقولوا عيسى بن الله. ربما تقول لي واش أخينا عم بالك احنا نقولوا عيسى بن الله، احنا نقولوا عيسى عبد الله ورسوله وأمه مريم. ما هيش صاحبة الله، ما هيش زوجة ربي، حاشا ربي. لا احنا نقول لا اله الا الله وان عيسى عبد الله ورسوله وامه مريم. احنا نحتاج نقولوا بك هذا العام جديد، نحتفلوا بالعام جديد، سنه ميلاديه جديده، ان شاء الله يكون عام خير، ان شاء الله يرجع لنا بالخير. هذا هو النصارى فرحوا بالعام الجديد، قال لك لانه صادف ميلاد ابن الله. النصارى هم اللي داروا سنة الاحتفال بالسنة الميلادية. النصارى هم الذين سنوا الاحتفال بالسنة الجديدة. قال لك سنة سعيدة وسنة تعود علينا بالخير لأنها صادفت ميلاد عيسى عليه السلام في أواخر شهر ديسمبر. أواخر ديسمبر ولد عيسى، هم يقولوا ولد عيسى أواخر ديسمبر. أياما قليلة دخل شهر جانفي سنة جديدة، فهي سنة سعيدة وسنة خير صادفت ميلاد ابن الله. وإحنا رانا نقول جانفي عام سعيد وعام جديد. هذا تاع النصارى فرحوا خاطر ربي ولا عنده ابن وولد، وقالوا اتخذ الله ولدا لقد جئتم شيئا إدا تكاد السماوات يتفطرن منه وتخر الجبال وتنشق الأرض
وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وعدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إيه كي تقول عام جديد ونفرحوا به، هذا ماشي العام تاعنا. احنا عندنا السنة الهجرية يا ناس، عندنا محرم. السنة الميلادية ماشي تاعنا. احنا ما قلت استعمرتنا فرنسا والبلدان العربية كلها كانت مستعمرة من قبل الغرب، أثرت فينا العقيدة اليهودية والنصرانية. الله يهدينا، الله يثبتنا يا جماعة. زلزلوا مواقع التواصل الاجتماعي بكلمة التوحيد. الله يفرح، ربي يفرح بكم وربي يحفظكم وربي يستركم إن شاء الله. اللهم ارحم موتانا وعافي مبتلانا. اللهم اشفي كل ذبحوا أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين. لولا القرآن الكريم لنقلوا إلينا عبر المواقع وعبر القنوات التلفزيونية أن فرعون كان خليفة عادل، وأن موسى عليه الصلاة والسلام كان خرج على فرعون وكان من الخوارج. معاذ الله، حاشا أن يكون موسى عليه الصلاة والسلام كلم الله من الخوارج، حاشا. لولا القرآن الكريم لنقلوا إلينا بأن فرعون كان إماما عادلا وخليفة عادل، بينما موسى خرج على فرعون. فرعون كان ولي الأمر، كان خليفة عادل، وموسى عليه الصلاة والسلام خرج على فرعون، خرج على ولي أمره. الحمد لله كاين القرآن الكريم، هذا الكتاب الذي هو تنزيل من حكيم حميد. هذا القرآن الكريم الذي فيه نبأ من قبلنا وخبر ما بعدنا. هو الفصل ليس بالهزل، من قال به صدق ومن دعا إليه هدي إلى صراط مستقيم. من حكم به عدل ومن ترك وما تركه من جبار إلا قسمه الله عز وجل. آخر الزمان الحرية للمفسدين، آخر الزمان الحرية للفساق وللفجار، آخر الزمان الحرية للممثلات والممثلين وللفنانات والفنانين والمغنيات والمغنين ولأصحاب كرة القدم. أما الدعاة الربانيين الذين قدوتهم ومنهجهم منهاج النبوة فممنوعون من الظهور في القنوات وربما حتى في مواقع التواصل الاجتماعي. تمنينا بمجرد ما يدخل شهر ديسمبر المساجد يكون فيها نشاط وحركة تحذر من الاحتفال بالسنة الميلادية. يا للأسف الشديد المساجد في أصبحت ميتة، ما كانش تصلي ورفد صباطك وروح لدارك. بينما بدعة المولد النبوي كما قال عبد الله بن مسعود يصبح فيه المعروف منكرا والمنكر معروفا. السنة بدعة والبدعة سنة. من أجل التوحيد خلق الله عز وجل الخلق، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. من أجل التوحيد أنزل الله الكتب، إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما. من أجل التوحيد خلق الله الخلق، ومن أجل التوحيد أنزل الله الكتب، ومن أجل التوحيد أرسل الله عز وجل الرسل. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون، ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. من أجل التوحيد خلق الله الخلق وأنزل الكتب وأرسل الرسل. من أجل التوحيد انقسم الناس في الدنيا إلى فريقين، أولياء الرحمن وأولياء الشيطان، أنصار الله وأعداء الله، أهل السنة وأهل البدع. ويوم القيامة ينقسم الناس إلى فريقين، فريق في الجنة وفريق في السعير، يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. كنا ننتظر بمجرد ما يدخل شهر ديسمبر تبدأ الدروس والحلقات المكثفة والسلسلة دعوة إلى التوحيد والتحذير من الشرك. والاحتفال بالسنة الميلادية شرك أكبر. يا للأسف الشديد بالجمعة فقط قال لك يا ودي هذا بعض المساجد، ماشي كل المساجد، بعض المساجد بالجمعة هذه اللي فاتت قال لك السنة الميلادية وكذا. بدعة المولد النبوي أصبح الرسول صلى الله عليه وسلم يديروا له ذكرى ميلاد ولو يديروا له لانيفرسير، تشبه بالنصارى.
الذين يتذكرون عيسى عليه الصلاة والسلام مرة كل سنة ويحتفلون بذكرى ميلاده. هذه سنة النصارى. المسلمون راهم يتبعوا ويتشبهوا بالنصارى. قال لك مولد النبوي الشريف داروا له ذكرى ميلاد تشبها بالنصارى، ما أنزل الله بها من سلطان. يا للأسف المسلمين ولو يحتفلوا بذكرى ميلاد الرسول صلى الله عليه وسلم، أقسم بالله غير تشبها بالنصارى. أول من سبق وأول من سن الاحتفال هم النصارى، والمسلمين هم يتشبهوا بالنصارى، يتذكرون عيسى عليه السلام مرة كل سنة وجعلوا له احتفالا وذكرى ميلاد. المسلمون جعلوا لرسول الله ذكرى ميلاد وسموه المولد النبوي وجعلوه مناسبة دينية. أقسم بالله العلي العظيم هذا بهتان عظيم وافتراء وكذب على الرسول صلى الله عليه وسلم وزيادة في الدين. يقول الله عز وجل: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. يا للأسف المسلمين يتشبهون بالنصارى وجعلوا ذكرى المولد النبوي اتباعا للنصارى. إذا قلتم لنا بأن ذكرى مولد النبوي من الدين قلنا لكم قال الله تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم. ربي راه يقول لي كملت لكم الدين. إذا قلت بلي المولد النبوي الشريف من الدين نقول لكم قال الله عز وجل: اليوم أكملت لكم دينكم. ربي يقول أنا كملت الدين. أنتم منين جبتوا هذا الدين؟ هذه المولد النبوي هذا منين جبتوه؟ لا يوجد لا في القرآن ولا في الأحاديث الصحيحة. معناتها راكم زدتوا حاجة في الدين، كذبتوا على ربي وعلى الرسول صلى الله عليه وسلم وعلى الخلفاء الراشدين وعلى زوجة النبي صلى الله عليه وسلم وعلى ابنته فاطمة وعلى علماء الإسلام. راكم تتشبهوا بالنصارى وجعلتوها مناسبة دينية. كنا ننتظر أن المساجد بمجرد ما يدخل شهر ديسمبر تبدأ الحلقات والدروس تحذيرا من الاحتفال بالسنة الميلادية، ولكن هذا لم يحدث. بينما بدعة المولد النبوي شهر كامل والأئمة في المساجد يدعون الناس إلى الاحتفال بذكرى ميلاد الرسول صلى الله عليه وسلم ويقولون للناس كي يدخل شهر ربيع الأول شهر كامل، وأئمة المساجد يذكرون الناس بذكرى ميلاد الرسول صلى الله عليه وسلم. هذه بدعة. المفروض تدعو ما دعت إليه الأنبياء والرسل، تقتدوا بالأنبياء والرسل، تدعو الناس للتوحيد. غير يدخل شهر ديسمبر تبدأوا تدعو الناس للتوحيد وتحذرهم من الشرك اللي هو الاحتفال بالسنة الميلادية، وهذا لم تفعلوه ولم تقوموا به. كما قال عبد الله بن مسعود: سيأتي زمن على أمة محمد صلى الله عليه وسلم سيكون فيه أقواما يقولون ما لا يفعلون ويفعلون ما لا يؤمرون. يقولون ما لا يفعلون، يقولون نحن ندعو إلى التوحيد ولكنهم لا يدعون إلى التوحيد. ها هو العالم اليوم كله وكل كنائس العالم ستخاطب سكان العالم وتدعوهم إلى الاحتفال بابن الله، بينما المساجد لا تحذر من هذا، اكتفت بالتلميح في خطبة الجمعة والدرس. المفروض تدعو الناس للتوحيد. اليهود قالوا عزير ابن الله، وقالت النصارى المسيح ابن الله، عيسى ابن الله. المفروض أن المسلمين يقولون لا إله إلا الله. تشرحوا للناس وش معناتها لا إله إلا الله، ونبين لكم باللي ما دعيتوش الناس للتوحيد. كثير من المسلمين ما حين يحتفلوا بهذا السنة الميلادية بالرغم من أنهم يقولوا لا إله إلا الله، صح يحتفل بالسنة الميلادية لأنكم ما علمتوش الناس وش معناتها لا إله إلا الله. ما علمتوش الناس وش معناتها لا إله إلا الله. كون علمتوا الناس وش معناتها لا إله إلا الله اللي هي أول الدين وآخره، السنة تشوف الأسبوع المقبل تشوف مسلمين في البلدان العربية يحتفلوا بالسنة الميلادية، لأن رسالة المسجد غائبة وميتة. والدليل نعطي لكم الدليل بل المساجد ما حذرتش الناس من السنة الميلادية ولم تدعو الناس إلى التوحيد ولم تحذر الناس من الشرك. الدليل أن كل الأنظمة العربية وكل الحكومات العربية ستحتفل احتفالا رسميا بالسنة الميلادية. ما معنى هذا؟ رسالة المسجد معطلة حبسة. حكومات عربية البلدان العربية كلها ستحتفل احتفالا رسميا بالسنة الميلادية، ستقر بأن عيسى ابن الله احتفالا رسمي
وذلك اليوم عطلة مدفوعة الأجر كما اليهود والنصارى، يوم عطلة مدفوعة الأجر. اليهود والنصارى يديروا هذيك الألعاب النارية والأضواء وكذا، البلدان العربية والحكومات العربية تدير هذيك الألعاب النارية وتحتفل احتفال رسمي، وتخصص ميزانية من الخزينة العمومية، يعني تصرف الملايير باش تقر وتؤكد بأن عيسى ابن الله. مصيبة ولا لا؟ وراهي لا إله إلا الله، وراهم المساجد، وراهي المعاهد الإسلامية، وراهم علماء المسلمين، وراهم أئمة المساجد، وراهم الدعاة عبر مواقع التواصل الاجتماعي. حكومات عربية مسلمة تحتفل بالسنة الميلادية احتفالا رسميا، وذلك اليوم يوم عطلة مدفوعة الأجر، وتخصص ميزانية من الخزينة العمومية لنصرة دين الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة. وراه معنى لا إله إلا الله، وراه الثمرة على لا إله إلا الله، وراه القرآن اللي ختمتوه في رمضان يا مسلمين. شحال من ختمة كاين اللي ختم 2 خطرات 3. وراه الثمرة تاع القرآن، وراه الفايدة تاع قراءة القرآن، وراه الثمرة تاع حلقات تفسير القرآن، وراه الفايدة من الدروس تاع تفسير القرآن. يا مسلمين علاش راكم موتى؟ المساجد ميتة قاع باردة كونجمي، ما كان لا حلقات لا دروس. حرام عليكم. علاش؟ هذه خيانة علمية. ما عندكمش غير على الدين، خاطر ما على بالكمش واش معناتها لا إله إلا الله. انت اللي راك تسمع فيا، وانت اللي راكي تسمعي فيا اختي ويا بنتي. على بالك واش معناتها كي تقول أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله؟ راك عاهدت ربي عز وجل على التوحيد. أرجو منكم أن تزلزلوا مواقع التواصل الاجتماعي بكلمة لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن عيسى عبد الله ورسوله. لكم دينكم ولي دين. أنا مسلم لا أحتفل بالسنة الميلادية، عيسى عبد الله ورسوله. زلزلوا مواقع التواصل الاجتماعي، خلوا ربي سبحانه يفرح بكم. انت اللي راك تسمع فيا وانتيا راك مسؤول على هذا الاحتفال اللي راح يصرى في العالم. ما عندكش خير على الدين، انت راك عاهدت ربي على لا اله. ربما تقول يا اخينا واش تحوس عندنا نتايا؟ احنا رانا نقولوا لا اله الا الله، ما راك فاهم فيها والو خويا، وما فهموكش في المساجد. لا إله إلا الله إذا قلتها فأنت تعاهد الله على التوحيد. تقول يا أخينا أنا عاهدت ربي على التوحيد وراني محقق التوحيد، ما يكفيش. لا إله إلا الله عندها شروط، ومن شروط لا إله إلا الله العلم بمعناها والعمل بمقتضاها. كي تقول لا إله إلا الله راك عاهدت ربي على الالتزام بالتوحيد، وأن تعمل بالتوحيد، وأن تعلم هذا التوحيد لأهلك، وأنذر عشيرتك الأقربين. تبدأ بالأهل تاعك وولادك وفاميلتك وجيرانك وتعلم الناس التوحيد. ما يكفيش أنك تلتزم بالتوحيد، لازم تدعي الناس إلى التوحيد وتحذر الناس من الشرك. راك مسؤول أنت وانتيا. هذا الاحتفال اللي راح يصرى في العالم راك مسؤول عليه. عندكم التليفونات، عندكم صفحات. أرجو منكم أن تزلزلوا مواقع التواصل الاجتماعي. لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن عيسى عبد الله ورسوله. لكم دينكم ولي دين. أنا مسلم لا أحتفل بالسنة الميلادية، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وأن عيسى عبد الله ورسوله. إذا صح أنتم أين أنصار الله؟ يا ربي خاطبنا ويقول يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله، وفي قراءة كونوا أنصارا لله، كما قال عيسى بن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمن الطائفة من بني إسرائيل وكفر الطائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. والله جميع اللي يحتفل بالسنة الميلادية في البلدان العربية أو خارج البلدان العربية، أنت اللي راك تسمع فيا وأنت اللي راك تشوف فيا، أنت اللي عندك هاتف، راك عاهدت ربي على التوحيد، وراك عاهدت ربي على نشر التوحيد ونصرة التوحيد ونصرة أهله. لازم تحذر من هذا الاحتفال، واجب عليك لكأنك عاهدت ربي. يا إخواني الكرام أيها المسلمون، راكم مسؤولين على هذا الدين. في كل ركعة كي تجي تصلي لازم تقرأ سورة الفاتحة. علاش؟ راك تصلي وغلطت وغفلت وسهيت، كيفاش تدير؟
تسجد سجود السهو باش تصحح صلاتك وترقع صلاتك. أنسيت غفلت سهيت. سجود السهو عبارة عن سجدتين يسجدهما المصلي لجبر الخلل الحاصل في صلاته وترغيما للشيطان. ترقع صلاتك كي تغفل تنسى. لكن لو كان تنسى ما تقرأ سورة الفاتحة لا تسجد سجود السهو، لا يشرع سجود السهو، صلاتك باطلة، لازم تعاود الصلاة. علاش؟ هذا هو السؤال، وهنا مربط الفرس، وهنا هو السر. قال الرسول عليه الصلاة والسلام: من لم يقرأ بفاتحة الكتاب فلا صلاة له. وفي رواية: لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. في كل ركعة تقرأ سورة الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد إياك نعبد. راك أعطيت كلمة عهد ربي، راك تقول له إياك نعبد بعد الحمد والثناء لله عز وجل. تقرأها ربي يقول: حمدني عبدي وأثنى علي، مجدني عبدي. راك تقول له إياك نعبد، راك أعطيت عهد ربي، راك تعهد ربي على التوحيد. وإياك نستعين، يعني يا ربي أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. أي يا ربي اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي. علاش كي يقول المؤذن حي على الصلاة تقول لا حول ولا قوة إلا بالله؟ أروح تعبد ربي، أروح توحد ربي، أروح تعطي ربي حقه، تقول لا حول ولا قوة إلا بالله. كم يعينكش ربي، لكم يقويكش، لكم ييسر لكش وما يسهلكش ما تقدرش تاع ربي وتعبده. إياك نعبد وإياك نستعين. ما تقول له اهدنا الصراط إياك نعبدك عاهدته. يا مسلمين، الإسلام مسؤولية، الإسلام أمانة. راكم عاهدين ربي يا ناس. كي تقول لا إله إلا الله راك عاهدت ربي، عطيت له كلمة، عطيت له عهد، لازم توفي بوعدك. احنا اللي من المسلمين يقول لا إله إلا الله محمد رسول الله ويجي للجامع يصلي يركع ويسجد ويخرج ويروح للدار. هذا هو الإسلام. وشكون اللي راه مسؤول على هذا الدين؟ يا أخي ربي قال قلت له كي تقول لا إله إلا الله راك عاهدته، وفي كل ركعة تصليها إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد راك أعطيت له العهد، أعطيت له العهد في الأول كي قلت لا إله إلا الله محمد رسول الله، وزدت راك تعطي له العهد في كل ركعة. في كل ركعة ربي يذكرك بلي يا عبدي راك عاهدتني، يا عبدي كونك وفي، يا عبدي أوفي بوعدك. إياك نعبد، إلى توفي بوعدك وتكون صادق مراه تقول له إياك نستعين سيعينك الله. إياك نعبد، إذا راك صادق صح راك معاهد ربي باللي تعبده وتحقق التوحيد وتدعو الناس إلى التوحيد وتحذر الناس من الشرك، والله غير سيعينك الله عز وجل. لأن بعدها وش قلت؟ وإياك نستعين. سيقويك الله وسيعينك وسييسر لك العبادة والطاعة إذا كنت صادقا في تحقيق التوحيد. راك تعاهد ربي إياك نعبد. في كل ركعة ربي يذكرك بلي راك عاهدتني يا عبدي. والتوحيد ما يكفيش أنك تلتزم به، لازم تدعو غيرك إلى التوحيد وتحذره من الشرك، وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. اهدنا الصراط المستقيم، أي يا ربي ثبتنا. وش هو الصراط المستقيم؟ صراط الذين أنعمت عليهم. شكون الذين أنعم الله عليهم؟ آية واحدة أخرى تفسر الآية هذه: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم. شكون هم؟ من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. في كل ركعة تقول اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. شكون هذو الذين أنعم الله عليهم؟ آية تفسر آية: ومن يطع الله والرسول، اللي يوحد ربي ويتبع الرسول صلى الله عليه وسلم، وكل قوم كل أمة تتبع الرسول تاعها، هذاك صحرا وحقق قوله تعالى صراط الذين أنعمت عليهم. إذا حبيت تعرف روحك انتايا إلى راك متبع الأنبياء والرسل والشهداء والصالحين ولا لا، كاين آية واحدة: ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. هذه بشارة من الله. إذا حبيت ربي يحشركم مع الأنبياء والرسل والصديقين والشهداء، أسمع الآية واش تقول: ومن يطع الله والرسول. ومن يطع الله تحقق التوحيد، المعبود هو الله والمتبوع هو رسول الله. النتيجة
فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. يا سعدكم، حبيت ربي يحشرك مع الأنبياء والرسل والشهداء والصالحين. حقق التوحيد، تبع الله عز وجل كل ما جاء في القرآن، وتبع السنة، تبع الرسول صلى الله عليه وسلم. لا تسمع لأي داعية ولأي إمام ولأي عالم إلا إذا أعطاك قال الله قال الرسول. قولوا يا أخويا ما فيهاش لعب. 17 ركعة وأنا نقول اهدنا الصراط المستقيم، أي ثبتنا على طريق الأنبياء والرسل، صراط الذين أنعمت عليهم. يا ربي ثبتني على طريق الأنبياء والرسل. كيفاش عرفنا شكون هم الذين أنعم الله عليهم؟ بآية واحدة أخرى. كش واحد يقول كسمع واش معناتها الذين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم؟ شكون هذو الذين أنعمت عليهم؟ شكون هذو اللي راني ندعي ربي باش يثبتني على طريقهم وعلى اتباعهم، باش يوفقني ربي نتبعهم وأسلك نهجهم ومنهجهم؟ شكون هم هذو الذين أنعمت عليهم؟ قل له كاين آية، لأن القرآن يفسر بالقرآن، تفسير القرآن بالقرآن، وتفسير القرآن بالسنة، وتفسير القرآن بأقوال الصحابة وأقوال التابعين. اهدنا الصراط المستقيم، وربي قال وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه وصية من الله ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. شكون هم ذو الذين أنعمت عليهم؟ كاين واحد الآية تفسر لك شكون هم. ومن يطع الله والرسول، اللي يتبع الله عز وجل التوحيد القرآن، ويتبع الرسول صلى الله عليه وسلم، وكل قوم وكل أمة تبع الرسول تاعها، هذاك الإنسان ربي راح يحشره مع الذين أنعم الله عليهم. شكون هم؟ ومن يطع. راك حاب تكون من الذين أنعم الله عليهم، راك حاب ربي يحشرك مع الأنبياء والرسل والشهداء والصالحين، هذه أفير. اسمع ربي وش قال، ومن يطع الله والرسول، تبع القرآن قال الله وتبع الرسول صلى الله عليه وسلم. ما يعطي لكش حديث صحيح ما تسمعلوش، حتى ولو ملك كل شهادات الجامعات العالمية، ما يعطيكش حديث قل له غير ما تعيش روحك. عندك دكتوراه ماجستير ليسونس كيروزان ما يهمنيش فيك، ما تعطينيش قال الله قال الرسول على فهم السلف الصالح مانيش سامع بك. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء وحسن أولئك رفيقا. حبيت تكون من الناس الذين أنعم الله عليهم، تبع القرآن الكريم والأحاديث الصحيحة عن الرسول صلى الله عليه وسلم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. شكون المغضوب عليهم؟ راك تقول يا ربي ثبتني على طريق الذين أنعمت عليهم. أنا عرفنا شكون هم، الأنبياء والرسل والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. حبيت ربي يحشرك معهم، تبع قال الله كلام الله عز وجل وكلام الرسول صلى الله عليه وسلم في الأحاديث الصحيحة. سورة الفاتحة يذكرك ربي باللي كاين 3 أصناف في الدنيا، صنفان خاسرين، صنف واحد جماعة واحدة بك اللي رابحة تربح الدنيا والآخرة، هم الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. تبع ربي القرآن وتبع الرسول صلى الله عليه وسلم، راك من هذوك الذين أنعم الله عليهم. غير المغضوب عليهم هم اليهود، عرفوا وعلموا ربي قالوا ما تصيدوش بالسبت، حرم عليهم السبت، ابتلاهم واختبرهم، لعبوا الحيلة مع ربي على بالهم باللي حرام وملعونين وما يجوزش، نصبوا الشبكة بالجمعة نهار لحد الصباح جبدوها، وعلى بالهم باللي حرام وما يجوزش. عرفوا الحق وما عملوش به وما تبعوش. أما النصارى ولا الضالين، النصارى قالوا بغير علم، يقولوا باللي عيسى ابن الله، ويقولوا بلي مريم هي مرت ربي، استغفر الله، صاحبة، والله ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. قالوا بغير علم، مدبدبين كاع النصارى يطرشوا برك، خطر يقولوا عيسى ابن الله، خطر يقولوا عيسى هو الله، خطر يقولوا بلي لقد كفر الذين علموا ولم يعملوا بعلمهم. احذر أن تعرف الحق ولا الذين علموا الجماعة فيها بركة. رجاء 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 حذاري، زلزلوا مواقع التواصل الاجتماعي، فرحوا الله عز وجل، خلوا ربي سبحانه يفرح بكم ويرضى عنكم. راهي المسؤولية. سبحان الله العلي العظيم، شفنا ناس تغضب وتنفعل وتنزعج كي
كي يخسر فريق من الفرق تاع كرة القدم تاع اليسما ولا مولودي ولا مش عارف، تلقاه يغضب ويتنرفى ويزعف ويبدا يعلق ويحلل، كذلك لما يلعب